اسمي سمر. بنت شكون انت؟ بنت فتحي العمري، مريض قصور رئوي. وش يعمل بوك في الدنيا؟ بابا قبل كان يخدم في الحماية، وطبيعة تعرض رواريه ما عادش يتنفسوا بالكدا ووقفوا ما عادش يتنفسوا. وانا طبيعة كان نحب نطلب من الشعب انه يشفي لي بابا، على خاطر هو قبل كان ينقذ في العباد. وتحب برشا بوك؟ شنو نحبه اكثر اكثر من كرة الارضية. نتمنى تشوفه يخدم من جديد. نتمنى، وهو زاد راهو يحب الخدمة. وانت شو اسمك؟ اسمي آية. اختك سمرة؟ لا، هذه صاحبتي هاي. صاحبتك؟ آه. ايش تحب تقول لعمو المريض؟ إن شاء الله يا ربي يشفيه، نطلب له الرحمة من عند ربي، وإن شاء الله معناها يساعدوه، وإن شاء الله يرجع على طبيعته، ونطلب من الناس أنهم يساعدوه. كان فما عون تاع حماية مدنية ملازم اول اسمه فتحي العمري، عنده قصور رئوي. تعرفت بالحالة نتاعو اكثر من مرات، تحدث ساهمت في جمع التبرعات للحالة نتاعو. زميلنا فتحي العمري يعاني معناتها من قصور رئوي منذ مده طويلة، معناتها عنده اكثر من عام، معناتها هو في الحالة هذه يتنفس بقاروره الاكسجين، حالته تعبه برشا. الحالة نتاعو تتطلب اجراء عملية جراحية بالخارج، معناتها في فرنسا بالضبط. الادارة مشكورة معناتها سمحت لنا بتراخيص للعوان نتاعها، معناتها العوان الحماية المدنية، باش تبرعوا بيوم عمل، لكن القيمة نتاع التبرعات هذه ما توصلش باش تكمل العلاج نتاعو اللي يطلب عام كامل العلاج بفرنسا، وحالته معناتها متاخرة برشا، ومعناتها يلزم عائلته في جرته، معناتها بنته وولاده معناتها يستنوا فيه، يعانيه وكل يوم يراو في بوهم معناتها في حاله تعبه. الكريزات بتاع قلة التنفس معناتها يلزم من غير قارورة ما نجمش يتنفس. فتحي قدم معناتها خدمات جليلة، رماه بروحه في الحرايق، قدم التنفس الاصطناعي للغرقى للمصابين كل شيء، هو تو ما عادش يتنفس. شكون يعاون فتحي يساعده معناتها باش يرجع يتنفس طبيعي وباش يلعب بعائلته ويواصل العمل نتاعو، مازال معناتها مازال في جراب وينجم يزيد يعمل اكثر فاكثر للمجموعة الوطنية بكل. هو كاري توا محل سكنه، معناتها المصاريف نتاع العلاج نتاعو ارهاقات ومصاريف معناتها باهظه برشا. معناتها زوجته قاعدة معناتها ما تنجمش تخدم، في اللي راجلها معناتها كي يمشي للتواليت بركة تشدوا الكريزه بتاع الفد، اي مجهود يبذلوا متطلب معناتها يلزم قارورة الاكسجين في جرته وما يلزمش ينحاها الى غير ذلك. les besoins naturels بتاعو ما زوجته يتعاون فيه، معناتها ما تنجمش ولده معناتها ما يخدمش، معناتها عنده ولد بركة يخدم في عامل يومي معناتها في نزل حاجة كيما هكا، اما حالته معناتها تعبه الاجتماعية تعبه برشا.